يعيش مأساة. نحن بلبنان خلينا نكون واضحين، السلطة للشيعة. بدك ترحم أولادك، اعرف مرضك وين. مرضك اللي فوتك بدهليز الحرب في كل مكان. حروب في وجه من هذه الحروب؟ لمصلحة من هذه الحروب؟ اليوم نحن عم نقاتل بتركيا، عم نقاتل بحلب بخدمة الروس والأمريكان. بعد في حدا عنده أدنى شك أن تحالف أمريكي روسي لقتل المسلمين وأطفالهم ونسائهم وهدم بيوتهم في سوريا؟ بعد في حدا عنده أدنى شك؟ نحن في خدمة من؟ في خدمة الأمريكي. نحن ندعي شيعة آل محمد. نحن في خدمة الروسي ضد كل طفل مسلم. نحن عملاء، نحن أدنى مستوى من العمالة. يا إخواني، للإنصاف أريد أن أخاطب كل من يسمعني. الأمة الإسلامية تتعرض لحرب لعدوان غربي شرس بدون مبرر. أنهم يحاربون الإرهاب والله أنهم يكذبون. هم صنعوا هذا الإرهاب فقط ليحاربون باسمه. هم صنعوا هذا الإرهاب لينهبوا بلادنا باسمه، ليقتلوا أطفالنا باسمه. حلب اليوم تدمر كبرلين. الطائرات لا تغيب عن سمائها، يقصف أطفالها ليلا نهارا. الطيران الأمريكي والطيران الروسي متحالفان على أطفال المسلمين. هذه الحقيقة. إذا كان في شريف، إذا كان في واحد يؤمن أن لا إله إلا الله فليتب، ليعود عن غيه، ليرجع إلى ربه. لا يكون أداة في يد الأمريكيين والروس، لا يكون خائنا لأهله، لا يكون عدوا لأطفال المسلمين، لا يكون عدوا للقرآن ولنبيه.